انا اللي من عنابه. بيك وبين اخويا، راني جيت ضيف هنا، راني جيت نشوف la fête هذه. الله يبارك ما شاء الله، fraise الله يبارك، فراوله الله يبارك ما شاء الله، خير ربي العالمين، موجود الخير، فهمتي؟ الحمد لله، الله يبارك ما شاء الله. وال fraise في الذوق الله يبارك بنين وحلو، الله يبارك ما شاء الله. والصغير هذا الحلو الله يبارك خير من شوية من الفرمبواز هذاك، هذا الله يبارك ما شاء الله، خير ربي العالمين. والعام هذا جاب ربي خير. فراوله تحتاج تدعيم، قد ما يكون التدعيم قد ما يكون المنتوج كاين، parce que كون يكون ما كان لا تدعيم لا حتى حاجة، المنتوج راهو قاعد ينقرض. المنتوج العام هذا متوفر؟ متوفر، ماشي حاجة، ماشي كيما عوادو، ماشي كيما كان، parce que دوكا ناقص، parce que التدعيم ما كانش، الطريق ما كانش، الماء ما كانش، ما كان والو. الزوالي ما يقدرش يخدموا دركا، واحد واهل ما يقدرش يخدموا. كان واحد كنا عوايدنا بال 2000، 2010، 2003، دابا الواهل يخدموا، parce que درك ما كانش اللي يقدر يخدموا، parce que ما كانش الماء. راه تو تشوف السخانه، كون يكون سخانه بزاف باش تزرعوا الوقت هذا ما تلقاهش. نقدر نقولوا مهرجان محتشم اللي يتطلب نوع من التدقيق في السلطات الولاية، وبالخصوص نوجهوا نداء هنا للسلطات الولاية المختصة انه المهرجان هذا السكيده عيد الفراوله هذا مهرجان اقتصادي، مهرجان ثقافي، مهرجان اجتماعي في بوابه موسم الصيف، يروج للسياحة والمصطياف، وهذا منتوج يعطي طابع خاص لمدينة سكيكدا والتاريخ سكيكدا العريق. وبالتالي هنا راح يكون مع بطبيعة الحال مع عده منتجات اخرى.